في واحد الفلوس تصلحه، لو معاه فلوس هيعمل خير يديله فلوس. وفي واحد تاني الفقر يصلحه ويقربه. في واحدة نفسك تتجوزها وبتدعي ليل نهار تبقى مراتك، بس انت شايف تحت رجلك، لكن ربك سبحانه وتعالى شايف الأبعد، شايف ان حياتكم مع بعض هتبقى جحيم. في شركة رايح تعمل فيها انترفيو وكل أملك تتقبل كموظف، وتدعي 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 وتلاقي نفسك اترفضت. بس مين قالك انك بعد 10 سنين مش هتبقى صاحب الشركة دي؟ يبقى لازم وانت بتدعي يكون عندك ثقة في اللي بتدعيه وبتطلب منه ان دايما شايل لك الخير. عشان كده قال بعدها: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. في كل الأحوال احنا عندنا كنز، ربنا سبحانه وتعالى فتح لنا خزاينه، بيقول لنا شيلوا اللي تقدروا عليه، الخير كتير ومش هيخلص. اطلب انت بس، مش هتلاقي حد يكرمك كده، ولا هتلاقي حد يعمل معاك اللي ربنا سبحانه وتعالى بيعمله معاك. اطلب منه هو بس من غير ما تشرك معاه الأسباب وتلح عليه كمان في الطلب. ادعي دايما دعاء المضطر، عشان انت فعلا مضطر، عشان طلبك لو ربنا سبحانه وتعالى ما صدقش عليه مش هتطوله. محدش في الدنيا يقدر يديك حاجة ربنا سبحانه وتعالى مش موافق انك تاخدها. ما تدعيش ربنا نزاهة، ما تدعيش ربنا وانت بتجرب، ما تدعيش ربنا تحصيل حاصل. يا اخي مفيش مسؤول انسان زيك هيمشي لك خدمة وانت رايح تطلبها منه وحاطط ايدك في جيبك وبتقوله مش فارق قوي يعني معايا طالب يتنفذ ولا لا. ما بالك بقى لو بتعمل كده مع ملك الملوك؟ اطلب واتمنى، انت في نعمة كبيرة قوي، انت قدامك منجم خيرات. اوعى تبخل على نفسك. انت بقى مكسوف تدعي ربنا ليه؟ ما تقوليش ذنوبي بقى وبتاع، والله العظيم ربنا بيدي الطائع والعاصي. ربنا سبحانه وتعالى لو هيعاملك بذنوبك مش هيسيبك على وش الدنيا اصلا. ما تتكسفش واطلب، ثم انه هو اصلا اللي امرنا نطلب منه. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان. وقال في موضع اخر: وقال ربكم ادعوني استجب لكم. الجمله دي يا جماعه اصلا في اللغه العربيه اسمها جمله شرطيه. استجب لكم ده اسمه جواب الشرط، زي لما تقول كده ذاكر تنجح. ده عرض مفتوح يا باشا، اطلب هتاخد. بس ثانية واحدة بس، هتاخد اللي انت عايزه؟ هتاخد اللي انت محتاجه ويناسبك. ده المارد بتاعك هو اللي ممكن يجيب لك اللي انت عايزه. تقول له عايز اكل يجيب لك كل الاكل اللي في الدنيا، مش مهم بقى بعد كده تموت بالتخمة. تقول له عايز قوة يديك قوة مفرطة تدمر بيها نفسك وغيرك. لكن ربنا سبحانه وتعالى ما بيديش كده.